السلام عليكم. هاي الباله، شوفوا، بدون نفتح بيها. افتح لهم الباله، شوفوا له هاي الباله، قطع مال اطفال. افتح لهم، شوفوا له هاي الباله، شوفوا له هاي القطع اللي قدامكم كلها على 1000 دينار. هذا الباله، وهاي اليوم وصلتنا بالات وهاي مال اطفال، وعندنا وصلتنا باله مال دشاديش وتراكسودات وروب مال نوم، كل شيء موجود. شوفوا هاي الباله قدامكم، افتح لهم الباله، شوفوا شوفوا القماص، افتح لهم، افتح لهم. شوفوا لها هاي الباله، سعر القطعة 1000 دينار. شوف لها هاي، افتحها ربع الجمال ب 1000 دينار بس. طلع لهم بعد، طلع لهم. شوف هاي غراض قدامكم، بيها شغلات خير من يم الله. شوفوا لي، مثل ما قلنا لكم، هاي عندنا باله مال اطفال، وعندنا هاي مال اطفال، وعندنا هاي باله تراكسودات، وعندنا دشاديش، وعندنا شلحات. وصلتنا هواي مال باله. هذا العرض بس اليوم، سعر القطعة ب 1000 دينار. بالنسبة يسال عنواننا، عنواننا بغداد، مدينة الصدر، هذا تقاطع السفاره، وهذا قطاع 22 مصرف الدم، وهذا cosmetic بيت الكحل. تلقون عندنا عروض، منزلكم باله، هواي قطع بيها حلوات، وكلها على 1000 دينار. هاي قدامكم العالم قاعدة تقلب بالغراض، مثل هاي ما تشوفون قدامكم، قطع خير من يم الله. شوفوا الغراض وقدامكم، تجون تلقطون قطعه. شوف هاي القمصله، سعر القطعة 1000 دينار. بالنسبة للمكياج، فساعتين او ساعة ونص راح يتوفر عندنا مكياج قطعتين بربع دينار. العرض مالته بس اليوم وفقط داخل المحل، لا بي توصل ولا باي شيء.